مرحبا بكم اخوتي، رجعت لكم بفيديو جديد، وضيف هذه الحلقة هو ضيف شخصية عظيمة غيبان من التحت، وهو اسامة نبيل. واش عشيري؟ انا بخير، كلشي مزيان. حطه زوينة جات معاك. شوف الساعة، احسن حلقة غدوز. حلقة واعرة، épisode 7. شوف فرض عنا اللبسه، فرض عنا راه ما راه اللي جا كيدير هاد اللبسه كنفرض عليهم اللباسي. L'invité الجاي راه ماشي انت اللي غتجيب الحطه ديالك، راه هو اللي غيلبسك. انا اللي غنفرض عليك. شكون عارف؟ المهم شنو غنصايبو؟ واش بان لك انت؟ ما عرفت صراحة، ما تفهمش في الطياب، تنعرف نطيب طاكو. غنصاوبو معقودة وطاجين زبيب وبصله اخوتي. المهم نتوما ركزوا. سين كيفاش معقودة؟ المهم يركزوا مع معقودة. معقودة ما عقل يوقف وباقي غيوقف. انت نساه هذا، نساه. هادو مقادير ديالو. دابا واش كل واحد غيصايب شي حاجة ولا شنو؟ نصابو جوج حوايج في حاجة وفما حاجة. المهم خوتي خليكم معايا معقودة. دابا غتشوفوا كيفاش تصاوب المحلات، ماشي نوريكمش خوتنا اللي في الملاح العيبات. بعدا واحد الله يرحم الشيف كيمو، احسن شيف في العالم. الله يرحم الشيف كيمو، الله يرحم الشيف كيمو. كان في حال بسه ملي تيبغي يطيب شي حاجة ما تيخبي حتى شي حاجة، ما تيخبيش. خليني من الشيف اللي تيقول لك هذه ما تصورهاش كذا. هاد الزوج هادو ملي تنعرفهم تيعطيو اللاصق، حتى حنا ما غنخبيو عليهم والو. معقودة شحال من واحد تيصحابها تتصاوب بالبيض. زايد قلتي لي معقودة كتصايب بلا البيض. هاد اللعيبة كلشي كيصحاب لي معقودة كتصايب بالبيض. بلا بيض، راه بلا بيض. وهاكو المقادير عندنا: خرقوم، تومة، الطحين والخميره. ركز، هذه مهمة، الطحين والخميره، الملحة والكمون وبطاطا، والماء يكون دافي. ها راه دايرة فيها الماء، راه انفيستينا. المهم خليكم معنا الخوت. ما وريتيهمش البصله هاد اللعيبة. هادشي الاخر، هادشي هادي بوح. شوف هادو خاصني، هادي ساهله. النص على اليمين، النص على اليسار، النص على اليمين، ساينو ما تنقص النص الحلقة. ساينو هذا ساهل، هذا ساهل دغيا غيوجد. معقودة اللي صعيبة غنخلطو مع حنا لابسين الابيض الاول، ماشي مشكل، غنبدلو واحد جوج ثلاثة. المهم الخوت هادي فيها الماء، ما دافي، كل ما دافي. ديروا خرقوم. دابا هاد الماء سخنتيه شوية ضروري. غدير الخرقوم شنو اخر عاوتاني؟ خرقوم نديرو، نديرو الطحين والخميره. ياك ما تحتاج اللي يعاونك في التخلاط؟ لا انا نحتاجك لهي، غتعاوني لهي. انا راه ناضي في هادشي ديال انا عارفك خلايطي. نديرو هكا، انا عارفك خلاط. نديرو ملحة، شوية ديال الكمون. هاد الكمون راه انا اللي زايدو اخوتي، ولكن ديرو واخا هو زايدو ديرو. حاول الكمون، وما كاينش شي لعيبة زايدة غا هكاك، راه ما قراش غا هكاك. تنبقاو نخلطو هادشي هذا هنا حبيبي. نخلط لك، ونجيب الماء. نجيب لك الماء، كاينين جوج ديال المياه هنايا. مال هذا ماء؟ هذا راه زيت. لا راه عرفت. دير سميتو، لا دير شي كاس وبقى تجيب خوي بشوية بشوية. نبقى نسقي لك دابا ياك، نبقى نجيب لك شوية بشوية. يلا طلق راسك. شوف هاد الكوزينة عندك شوية واعرة. كاس غتجيب ونبقى نخشي يدي في هاد الماء سخون. خشية، نخشي ونجيب لك. لا بلاتي ما تجيبش دابا. ماشي مشكل، تقدر تحتاجو. نجيبو خليها حدايا هنا، غيدفق لك هادشي هذا. الشيء خليه هنا محطوط. خلي ولات عندك دير شي روينات. ما نتخاف. شنو لصقات لك؟ غنخلط لك دابا هادشي ديال الطاجين نكحزوه، ما عندنا ما نديرو به. الطاجين بلاش، انا جاي من الطاجين. ركزوا معايا في معقودة اخوتي. دغيا تتصايب معقودة، يصحاب لكم صعيبة ولا؟ معقودة دغيا تتصايب وبنينه. انتم تشوفوا واحد فايد الدقشه، فهمتي؟ شحال كتخلط دابا؟ شحال ديال الوقت باش تبقى تخلط؟ باش هما يعرفوا، حتى نقدروا نقطعوه في المونطاج. انا نقول لك ماشي علاش تقطعوه في المونطاج، تبقى تخلط حتى توصل لشي مرحلة، حتى توصل لواحد ما يبقاش بحال الماء وما يبقاش بحال العجينة، بحال الكريق. المهم العيالات غيفهموني. D'accord. لا وحنا بغينا الدراري يفهموا، خليني من العيالات. الدراري فاهم، انا عارف الدراري شي فاهم. الدراري كتبقاو تخلطوا. المهم اخوتي التومه، التومة البنه. التومه حكيتيها؟ نحكا ولا يقردها ويشوف شنو يدير. شحال من راس، شحال من نص درتي؟ ما تزابيوش الدراري. راه احنا قربنا لذاك التخليطه اللي قلنا لكم قبيله، راه قربنا له، راه هي راه بدات فهمتي؟ تيجي ما جاري ما عاقد. ما تشنيد العيب، ولكن فهمتي، نتوما تكونوا فهمتوا. دابا باقي نزيدو شي لعيبه. لا صافي، هذا غنخليوه تخمر. شحال ديال الوقت تقريبا باش تخمر؟ واحد المهم خليوه واحد ربع ساعه، كل ما خليتوها تخمر كون ما مزيان. D'accord، نقدروا نديروا شي لعيبة بما هي تتخمر. غنمشيو نسلقوا بطاطا. D'accord. كمل معاهم فرونسي. نخليوه دابا جي ارا امين. وفي نفس الوقت آمين. Sponsor ديال هذه الحلقة هو انا، اللي بغى يمونطي شي فيديو. دي هادي ترشيح ريحه، دير فوق منها شي زويف ولا فوطه ولا شي لعيبه. المهم تشربها. هذاك النيت. وخاص يحطها في شي بلاصة بعيدة. ما تيهمش البلاصة اصاحبي. علاش فين بعدتي علينا؟ باش نساوها. باش نساوها. المهم الخوت غادي نسلقوا بطاطا دابا. كاميرامان اجي معايا تفضل. بطاطا واخا تسلقوها بقشوره هانيه، هانتوما تعرفوا علاش. المهم الماء دايرو يسخن مزيان، ما تنساوش. صافي ولا بطاطا تسلق، راه ما تعرفش، ما عرفتش تسلق بطاطا. صافي راه وحده راه لحتها هكا. تما عندك بطاطا حمراء وبطاطا صفراء. شنو الفرق زعما؟ ما كاين حتى فرق. علاش تسحب فيهم شي فرق؟ كاينه بطاطا حلوة الصراحة، ولكن ما هنا كاينه بطاطا هذه قصبيه. عمرتي البان. ماشي نفهمش في البطاطا، انت تفهم في البطاطا؟ تنفهم في حوايج اخرين. راه باقي نقدو لكم طاجين باش تعرفوا. هذه راه الزيت بلديه ياك الشاف؟ رومية هذه. لا راه سولتك زعما. ومسالي. هاد ربعة الفرماجات ديال الطاجين ولا ديال معقودة؟ هادو ديال المعقودة هادو. ديال المعقودة. تسناو شي حاجة واعرة. هادو المعقودة هادو. ياسين كي داير؟ معقودة راه تقدروا ديروها في رمضان، هادشي علاش تنوجدوها لكم، راه تنوجدوا رمضان دابا. يعني راه يمكن لك دير ليهم طاجين ودير معقودة في نفس الوقت. كنت كي سمعتيني خالتي، تهلاي في الوليدات. هاد البوطه الثاني اش غندير؟ دابا غنصاوبوا الطاجين اخوتي، غنصاوبوا الطاجين دابا. بلا نبداو بيه دابا. دابا وجو جو جو ولادكم، جو جو ولادكم، سابقا حنا نوريهم كيفاش يطيبوا. راه مسالين هاد الولاد عندكم. راه عياو. جيبي لي شي مريض. دابا غنديروا جيبي لي شي مريض طيب ليه. طيب ليه وتلاهيه شوية. تلاهيه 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 وطيب ليه في نفس الوقت. الزبيب ما تحتاجوش. لا ماشي دابا، جيب الزيت يا حبيبي. حتى صراحة بقينا تنديروا هادشي حنا الدراري، زعما حنا الدراري الزوافريه بقينا تنديروا هادشي كل نهار، راه مشكلة. حضرت معاك حلقة وحده عييت فهمتي، وماشي مسخسخ زعما ما هادشي ديال الطياب ما دخلتش ليا العقل. تنديروا الزيت، طاجين راه باين. طاجين فيه اللحم غدير فوقو الزيت. ركز معايا، ركزوا معايا على معقودة. معقودة هي المهمة. طاجين راه كلشي تعرف يدير. طاجين راه انا وتنعرف ندير. انا ما بغيتيش ديرو طاجين. لا ماشي الطاجين. عرفت. وحنا دايرين بطاطا كتسلق ودايرين طاجين تيطيب. غنحبسوا بما قرب يوجد هادشي حتى راه غياخذوا الوقت. شحال ياخذوا تقريبا ديال الوقت؟ شحال قطاع شي 30 دقيقة شوف شحال. D'accord 30 دقيقة ونرجعوا لكم. شنو درتي باش نشرحوا ليهم؟ وحنا رجعنا لكم من بعد ما تسلقات بطاطا. المهم الخوت بطاطا تسلقات، تنحيدوا لها القشرة ديالها، تنمعسوها بحال هكا العيبات، زدنا شوية الربيع. دابا غنزيدوا الفرماج. زدنا الربيع. هذا علاش ضروري الربيع؟ علاش زدنا؟ اللي بغيتي تزيد الزيتون، بغيتي تزيد اي حاجة. D'accord. تتسحبوا انت ضروري تسحبي زعما. وحل زيد معايا فرماج. بحال فرماج بحال هكا رطيطه بهاد الفرماج. هادشي اختياري راه ماشي ضروري، اللي بغا يدير. ولكن ما حد دار شاف البسه غاديروها غاديرها ما يمكنش يدير لك. المهم الخوت راه صعيب في الاول العيبات، حنا ما عندناش هذيك العيبه ديال الحديد. خدم اللعيبة ديال الحديد هي اللي كتشاهد. هاد الفول شي معلقه كبيرة هذه بحال كتعاونك انك تخلط دغيا، تتعاونك ولكن دابا ماشي مشكل. وكنت تبارك الله راه الصحة كاينه اخايا، ماشي مشكل. خفتي طردك؟ خفت نطردك. اي معقودة راه تتقاد. غنشوفوا الطاجين نضربوا عليه طليله. اوه شوف هادشي ناضي. ما وريتيهمش واقيلا كيزوق شي زوقتش، راه طاجين، راه باين بصله من الفوق ولوح داكشي. هاي ركزوا معايا، انا معقوده، ركز مزيان اخويا الحبيب. دابا صافي تقريبا راه سالات. سالات تقريبا. المهم اخوتي كيفاش تجي في الاخير، دابا غنجمعوها. ارى لي هادي يوسف، عري الطاجين، عري الطاجين. انت اللي غتمونط، انا ما غنمشيش على الدرجه. السيد كان ضيف ولا تا هو مصور؟ الطويجين ديالنا اخوتي الرائع جدا. سمحوا لينا غنسد. l'étape الثانية هي فين كاين الفيلم، غنديرو هكا. دابا خاصنا نبداو. دابا واش فهمتي الفيلم؟ غتبدا نعاونك دابا هادشي. وراه غتبدا تلصق لك في يدك. انا نقول لك شنو دير. غتعطيني فين ندير زعما. هكا فهمتي، حنا غنديروها كبيرة شويه، حنا خاصنا دابا فين نديروها، انت غتعرف دير بعدا. انا نعرف ندير موالي، هي كدواره ولا عيبه صغيرة هكذا. صافي لا عرفتي راك واعر، ربي السلامه. وخليتي الفرماج كبير هنا. باش يجي رائع. كي درتي ليها هكا؟ شي راه قلت لك ما تعرفش. اللي صايب شحال. دير الزيت. لا بلاتي راه لا. ما لا، بلا ما يدير لي زيت ليمون. راه ما حضرتش معاه الاولى كي صايب، راه قول ابني قلع في فالات. هكا هكا هكا. وطاحت. باش تعرف. تعرف تدير لها بحال هكا. باش تعرف راه ضوي في حلقة اللي تنجيب حتى واحد ما تيحمر الوجه الا ضيف واحد وهو صافي، صافي. امين بكره اكيد. دابا نقطعك من المونتاج. واش تقدر زعما بلا ما تبقى تلعب بيها، زعما دير لا وقع ضروري تلعب بيها. ضروري، دابا باقي ما دار شي وحده هو. لا راه درت وحدات، انا غادي معاك قد قد. دابا انت درتي جوج، ها هي الثاني ديال. لا مثل ويني خرج حاجة مثل حاجة ساعة. تسمعون؟ انا راه شنو المايك فين؟ اجي. نقاد عليك. تسمعني؟ ايه، شي واحد من l'équipe يدخل عفاكم. زيت يدك، زيتها. نزيتها. زيتها. دابا لا زيدتها دغيا تقاد لي معاهم. اه. اين زيت ندير، البلدية ولا الروميه؟ لا دير بلديه باش قشع من الوالده، دير روميه، دير روميه، ها هي هاي. غادي بلاتي نحط ديك غنديها معايا. عندك توسخنا ال outfit. اسامة تيدير لها هي، حطها بشويه. راه غنكب شوية ديال الزيت، عندك يسحب لكم غنكب بزاف. هي واخا تجي بحال كتبان لك جاية معيجنه بحال هكا، غندير فيها الطحين من الفوق ونخليها تهدى في الثلاجة شويه. فزكت يدي دابا دغيا غتجي. واو en même temps طاجين راه خدام. راه تقريبا كيطيب. يطيب. شحال باقي الطاجين تقريبا باش يطيب؟ بقاش فيه بزاف. في راسك درتي الزيت دغيا تدور هاد اللعيبة دغيا تدور لك، فهمت؟ دابا شحال درنا تقريبا هادشي هذا؟ شحال خسرتي ديال كيلو ديال البطاطا. شحال ماشي خسرتي كيلو. ديال نص كيلو. نص كيلو ديال البطاطا. ب 50 ريال. على حسب والربيع. فين تسكن. شوية الربيع وشوية الربيع وفرماج 5، قول تقريبا واحد كايناش 10 دراهم. 10 دراهم نخرجوا منها تقريبا شي جوج 4 6. باقي راه باقي. غتخرج شي 25 حبه عقل. كثار. صح. الا صغرتي يدك. والطبسيله قدنا. نزيدو تبصيل وحده. جبد ديال الطاوس برا وجبد. نجبدوه. شنو الطبسيل ديال الطاوس داير فيه معقودة راه اجواء كدير. انا نحطها. شو حطها هنايا؟ نقدر نخليها واقفة؟ لا لا، انا نجيب طبسيل. درتي الزيت والو. لا، كل شوية خاصك تبقى تزيد الزيت. لا لا، وما عندنا عندهاش علاقة بالزيت كاع، انا نوريك، خاصها يدك تكون محكوم. les fans ديما تيتزادوا حلقة مور حلقه، تنكبروا العائلة ديال يوسف. لا لا، نقادهم هنايا ونعاود نحط ليه. شوفوا ماشي تهزوا بعدا، واش فهمتي الافلام؟ ودابا التفصيل اللي جبتي غير قدنا. نقاد. وشنو الفرق ما بين هاد معقودة ومعقوده اللي كاينه؟ هذه هي معقوده، هي معقوده. هادي اللي تيقاد خونا. ياك. حبيبنا. تحياتي لسريدينا. احسن معقودة داز بحالنا دا جوج سريدين اخونا. تنبغيو عرفتي ولا سريدين؟ واه ما يمكنش، وغنموت. شنو تتبقى لاصقه ليا في صبعي ما دابا انا درت لها هكا صافي. شو صيفط صيفط صيفط. ها هوك ها هوك شيل هوك، ها يدك ها. دابا شد لي الطحين. ودهن دهن يدك. انا ندهن. دير هاكا دير هاكا. دابا راه هاد الفوقية عندي القيطار، عندي القيطار. ولا شد في معقودة الطحين باش تلصق، باش تشد بلاصتها. شو الخفة شو. سير غسل يدك ورجع. ودابا انت حضرتي الزيت. ما درت حتى حاجة. غسلتي يدك بالماء. غسل يدك بالماء. وصافي حنا كل شوية نبقاو نغسلو يدينا بالماء يعني واخا نتعطلو. انت راه لابس حوايجك الكبار. غير ريح. ياك. انا invité بلا ما نعطل. قابل لي الطاجين. قابل الطاجين. اخشي لي معقودة الطاجين. والله حتى هاد الريحة تنشمها في بلاصة. صا اسامة شافوك البنات عندي تدير معقود. فتيات الفتيات. دوز يدك على كل شيء. كندير مع اخر مع. انا شفت يدك مزيان. مزيان خليها حطها كمان. صافي. دابا غندير اكبر معقودة. هاد الاخر هذا غنجمعو كامل في معقودة وحده، راه ما بقاش بزاف، راه شوية تقريبا. شي راه بقى شوية. سلام. هادي راه معقودة هادي. عجبك. راه حبه هادي نعطيها لياسين. يا حبيبي ديما. ملي كتغسل يدك كتولي دغيا تلعب بها. ياك. ولعب بها. لا بزاف اسامة، هذا راه خليه. وحده. دير دير. قسم قسم. نقسمها. نعطيك انت طرف وانا ناخذ طرف. هاي اللعيبة ديال قبيلة. شي قلت لك من دير يدك بحال هكا. ديروا فيها شوية طحين لعيبات. صافي سالينا. وها هما الاطباق ديالنا. كاميرامان دوز عليهم بال cinématique. لا جات بنينه راه غنقولها، ولا ما جاتش بنينه حتى هي غادي يقولها. حتى هي غادي يقولها. هذه راه ما كتلقاش. نغسل لك مان. حطها ما حط. غنحطها. شتي كيطرطق بعدا. ماشي مشكل. شتي كيطرطق هادشي. الزيت تتسخن. المهم الخوت ها العجينة ديالنا كي تجي ها هي تتجي تتجي مبربره مدعدعه. دابا صافي كتخشيها تما وتتحطها، تتخشيها في la sauce ولا شنو كتسميها؟ هذه هي العجينة اللي تيحمقوكم بها، تيبقى يقول لك راه فيها البيض، شي تيقول فيها البيض، شي تيقول فيها. هي راه ما فيها والو. هذه العجينة اللي تيسحاب لنا حنا فيها البيض تجي صفرا كذا. الصفوريه راه على الخرقوم العالم. وديك التقرميله وكذا كيفاش كدير؟ راي ها انت هادشي. المهم ما لقيتيش projet؟ دابا غنبقاو ها هو projet تقدر ديروها بالخرقوم. نبقاو مرمطو داير. انا ما نمط لك انا شي لعيب، بغيت نحط شي وحده حتى انا نشوف. حنا نعطيو. وراك دفكتي على البوطه. ماشي مشكل، هاك انت ما تدفكش وحده الاخرين اللي يتحرق. انا حاضي الطاجين وحاضي هادو كتهز وقيلا من هنايا تحط هنايا تتشدوها تنقلبوها مرمد مزيان. انا مرمط ليها هاي تما ما طلعاتش كذا تدفقها معقودة باش نسال كنحطوها هنا. لصقات ليا الفرشيطة. لا لحتيها مدايرة. لا لا مزيانة مخيرة انت. وحدة الاخرين. حاضرين ما راه تنقلبهم اومن. اومين طو. وين شي؟ ما عليك الا تدخل قناة شيف بسا وغتعلم اخويا هادشي كامل من الاول حتى الاخر. معقودة طاجين هادشي كامل انا نعطيه لمرتي هي تتعلم، اما انا علاش نتعلم؟ دا اجواء والناس اللي في الغربة يسمحوا لينا ولا حنا اللي نسمحوا ليهم ما عرفتش. المهم هاي تتحمر تتكيرمل العيبات تتهوش. وهي معقودة ديالنا من بعد ما سالينا القلي. ها هي راه وجدات اخوتي. ال résultat داوية على ال résultat راسها، داوية على معقودة داوية راسها على راسها. العيبات. احسن من شي زنقه. شوف الله يبارك. اسمع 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 اسمع. معقودة هاي وجدات ناضيه. شوف اسير وجدها، راه ما تدي لا وقت لا والو، ناضيه. شوف اواخر الطاجين ديالنا شحال باقي ليه طيب تقريبا؟ اشي نساو الطاجين. شو راه درت لكم الطاجين، غتمشيو للحلقة ديال الثالثة غتلقاو فيها الطاجين بنفس الطريقة. فكر لي في معقودة اخويا، وما تنساش j'aime like abonner دراري بلايزا بارطاجيو بارطاجيو وبلايزا بارطاجيها مع والديك ومع وتهلاو.